أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم حبيباتي، كي راكم دايرين أمهاتي الغاليات اللي عزاز على قلبي، إن شاء الله تكونوا بخير وتكونوا بصحة جيدة وتكونوا مهنيين، آمين يا رب العالمين. قولوا لي الأمهات اللي وليداتهم عندهم البكالوريا كصرالكم اليوم؟ نظن حبيباتي كاع خرجوا فرحانين، نقولوا إن شاء الله ربي يوفقهم وربي ينجحهم وليداتنا وبناتنا إن شاء الله، وربي يجعلهم في المراتب العليا. الوالدين هما اللي يفرحوا اكثر وهما اللي يحسوا اكثر. نقولوا ان شاء الله الله يفرح قلوبكم ان شاء الله بالنجاح تاع وليداتكم. نبداو الفيديو خواتاتي، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. كما العادة خواتاتي ما تنسونيش من هذاك ال j'aime وتعليقاتكم الشابين اللي عودتوني عليها، ونبداو الفيديو تاعنا ونبداو الروتين تاعنا. وبغيت نشكركم خواتاتي والله العظيم لا راكم تدعوا لي في التعليقات، نفرح ونقرا تعليقاتكم وحده بوحده، وجميع وحده نقرا تعليقها ونرد عليها في قلبي ونقولها انت تاني ربي يعطيك وربي يغنيك وربي يرضيك وربي يشافيك وربي يعافيك. نقول لكم خواتاتي دعاء تاع الغيب مستجاب، ربي يرزقني واياكم ان شاء الله من حيث نحتسب ومن حيث لا نحتسب. هذه هي المهم خواتاتي. هنا بديت لكم الروتين تاعي بالقهوة تاع الصباح. قلت لي ام البنات غير شاركينا، مهما زعما ديري شاركينا، ما نملوش من الروتينات تاوعك. من قلب الحدث خواتاتي اللي نخدمو نعاودو، حنا نسى علينا دعوه. هذه هي، رانا واقفين على ديارنا، رانا نخدمو قد اللي نقدو ونجمو. الله يعطينا غير صحتنا ان شاء الله، وربي يشافيني ويشافي جميع مريض، هذا ما نقولو. المهم خواتاتي صبحت على الدار هي الاولى، راه يجينا الحمين الصراحة. علاه نروح نكذب، رانا نرقدو في الارض، راني نفرش في الارض خواتاتي، راه يجينا الحمين. وانا ما نبغيش ال clim، زعما ال clim الحمد لله راها عندي في شحال من عام، بصح ما نبغيهاش، ركبت عليا القوايم. المهم خواتاتي هنايا راني فرشت حاشيكم القش، راني باغي لينا غاسله هنا غاسله، واللي طبقته طبقته. دوك كاع نخوي الدار ونفرح فيها الماء، انا ندفق فيها الماء خواتاتي ونخليه داك الماء الارض تشربته ما تقعدش باش تهجع عليا الدار وكاع، ومن بعد نولي نشفه. شوفوا شراها قلعه تريكو، راني نوري فيكم هنا les Indiens. ربي يحفظهم ان شاء الله وربي يرزق جميع محروم ان شاء الله. واحدة الاخت كانت قالت لي يا ام البنات ادعي لي ربي يعمر حجري ان شاء الله يا رب العالمين. هذا كما قال لك شهر مبارك، نقولوا ان شاء الله ربي يعمر حجرك انتي وجميع وحده راهي ان شاء الله تستنى، وربي يفرح قلوبكم. هنايا تاني خواتاتي الكوزينة راها عندي نقية. شوفوا هادو المطارح كانوا دايرين لي الضيق، كانوا غيتلاوحوا هنا ولهي. جبت هنا خواتاتي درت ال tapis، درت هذا ال tapis وفرشهم كيما هكا، قلت من هالحالة توسع عليا في ال chambre تاعي، من هنا تاني نبغي ندير فطوري ولا تاني نجمع كيما هكا، ولا شو راني ندير لكم المونتاج ولا نقرا قران ولا تاني تجيني قريبه كيما هكا ونقابل صوالحي. المهم هنايا شوفوا خواتاتي ما قدني قديت الفليت الدواء، والله العظيم يا خواتاتي الدبان راه باغي ياكلنا. وهنايا صورتكم خواتاتي هذا المنظر من كشغل عندي الطاقة شوية طالعه ما تبانليش، كشغل جاية هذه الدار جاية مرفوده والطاقة جاية طالعه. المهم كلشي راه عندي نقي خواتاتي. تعرفوا ديك التيلي قلت لكم عليها، والله لا مازلت نلقى غير جيبها لي باش قلت لكم نطيب في الغاز الابيض، و même temps كي يطيح لي نطيب في الكوشة لتحت كاش بسكوي ولا ندير في ال cuisinière، والله لا مازلت غير ب tuyau واحد نقلع من ونركب من. كون ما نروحش معاه زعما كيما هكا ونفكره ونشريه ما يتفكرش، ثاني ما راش يجي بكري. المهم خواتاتي هنايا الكوزينة راها عندي نقية. وبغيت نجاوب واحد الاخت قالت لي ادعي لي تاني ربي يفرج عليا، قالت لي راني ساكنة مع العائلة ومغبونه، قالت لي زعما انت راكي ساكنة فوضاوي زعما وام راكي ساكنة وحدك. نقول لك حبيبتي لي يقول لك ناس زمان لي ما فتشها ماكليها، والحيطان راهم مدرقين بزاف، وين على بالك انا شراني نفوت ولا شفوت. واي اخت جزائرية على بالي باللي كي تتزوج تفوت l'armée وتفوت العامين، حتى وحده كما قال لك ما لقاتها واجدة. رانا كما تقول جداتي تاني يقول لك ما ناكلو التمر تنجمعو على طبق جمر. والصراحة مازال حنا ماكلينا مازال ماكلينا التمر كما راه غير تبان لك كيما هاك اختي، والله لا تمرميده الفوضاوي غير الشرع اللي راني فيه ودراهمي اللي راحوا لي كما قال لك، والنو والقطره والحمى اللي راني نفوت فيه ربي عالم بيا. وحتى وحده ما لقاتها كما بغاتها. اصلا هذه الدنيا دار ابتلاء ودار بلاء، اللي تجي في الصحة، اللي تجي في السكنة، اللي تجي في الذرية، اللي تجيها في الراجل، اللي تجيها في العزوج، حتى واحد ما يلقاها كما يبغيها. المهم نقولوا الله يخفف علينا وربي يفرجها علينا ان شاء الله، وربي يهدي النفوس والله يكاكينا، parce que هذه الدنيا فانيه خواتاتي، قد ما نعيشوا فيها فانيه. هذه هي حبيباتي، علاه نقول لكم افرحوا بالشي اللي عندكم واستغلوه، وعيشوا النهار بنهاره والساعة بساعتها والدقيقة بدقيقتها، وكل واحد يدي غيره شرا كاتب لها ربي. ما نقعدوش غير نستنوا نقول عمر فات وحنايا غير نستنوا. الواحد قلت لكم يرضى بالشي اللي عنده ويعيش كما بغى سيدي ربي حتى ربي يفرج. هذه هي حبيباتي. وهنايا حبيباتي جيت نوريكم، هنايا كانت عندي القش غسلته ونشرته، ما شاركتكمش خواتاتي، قلت لكم كانوا عندي واحد الحجابات كنت لابستهم ماشي غسلتهم، ايا جبت كل شيء غسلته ودرته كيما هكا، ما نبغيش ننشرهم في السمج، دوك غير شوية ينشفوا وندخلهم باش ما يشهبوليش. والصراحة راني ديت منكم واحد الاراء، واحد الاخت نفعتني بالراي تاعها، قالت لي علاه ما تسقفيش الحوش. ايا جمعت انا والزوج تشاورنا وكاع، قال لي تبع واحد القصبة خواتاتي، هذه القصبة كيف حنا نقولوا تجي roulette، يديروا القصب حدا بعضها ويستفوه ويطاشوه بالسلك وكاع، تجي كي الحصيرة كالزربيه. قال لي نشري 3 ولا 4 وندير لهم السلوكه كيما هكا installation بالسلوكه كاع في السقف، ويسقف لي خواتاتي النص تاع الحوش باش تظلل علينا. قلت زعما فكرة شابه وكاع. واحد الاخت هي اللي قالت لي عليها في التعليقات، ونقول لك ربي يحفظك حبيبتي، الفكرة كانت في راسي بصح مازال ما طبقتهاش. هنايا خواتاتي كيما تعرفوا راه الحموان وكاع والدواء يخسر، هيا جيت كاع كيما هكا فرزته لي ينقاص قسته ولي يقعد خليته خواتاتي. هذا ال cachet اللي نشربه تاع العبرة راني وريته لكم، نشرب حبه تاع 50 وحبه تاع 100، تما نشرب كلشي كاع 150، خاطرش خواتاتي قلت لكم قلعتها كاع زعما ماشي غير نصها ولا قلعتها كاع. ايا جيت نخمل هنايا خواتاتي باغي نديرها في الفرجيديان، قلت خير ما يدخل لها النمل تاني، راكم عارفون السيرويه تاع الدراري وكاع حلاوة، خير ما يدخل لها النمل، قلت راه وقتها نديرها في الفرجيديان. هذه هي. قولوا لي خواتاتي شراكم دايرين فيها نتوما، كي راكم دايرين معشقه تاع الدار اللي ما يكملش، راه جا الصيف خواتاتي وقت التهليه، ونتهلوا في رواحنا ونتهلوا في شعرنا وفي يدينا وكاع، وتهلوا في la taille خواتاتي. هذا هو الوقت. كيما ديك الوصفة اللي كنت شاركتها معكم في قناتي الاولى تاع الدنجال خواتاتي والكمون وكاع، الصراحة انا هذا هو الوقت اللي نديرها فيه بزاف. وتاني كيما لاتاي خواتاتي بزاف وصفات انا نديرهم، كاش نهار ان شاء الله نشاركهم معاكم. كيما لاتاي خواتاتي من نطيبوه يقعد لنا انا ما نقيساش، نديره في compresse، ومن نبغي نقيل ولا نحطه فوق عينيا يقلع les cernes ويقلع هذاك العيا تاع العينين وكاع. وتاني المقشرات كاش نهار ان شاء الله نشارككم حبيباتي. وهنايا خواتاتي راني نوريكم في المشطه تاع انزو، دوك ان شاء الله تاني في الفيديو الجاي نشاركها معاكم. قلت لكم راها في خاطري وكاع، الصراحة شريتها وما كنتش نصور لكم في داك الوقت اللي شريتها. ها هي خواتاتي وراها نافعتني هكا كي تجيني كاش خارجه لبناتي وكاع، ايا غير بيها خواتاتي نمشط لهم شعرهم. وهنايا حبيباتي كنت طبقت القش اللي عندي واللي نغسل درته هي نغسل. وهنايا بعد اللي سيقت حاشيكم وفحفحت الدار وكاع، درت شوية تاع فليت وكاع، بلحت خواتاتي على الحمان تاني باه بناتي ما يخرجوليش للشمس. راه شادني الصراحة غير التيلي، راني ندير لهم التيلي ولا نحط لهم les jouets تاعهم. شوفوا خواتاتي شتو وراها. ايا المهم خواتاتي هنايا باغي نبلع عليهم خليهم يتفرجوا ونروح نشارككم افطوري اللي درته حبيباتي. راني زعما من الصباح وانا نقول شا ندير، ايا حتى بانت لي خواتاتي على البيتزا. ارواحوا معايا ان شاء الله نشاركها معاكم. هنايا حبيباتي جبت كاع شوية شوية من الخضرة اللي عندي، حبه تاع فلفله، طوماطيس، حبه تاع بصله. انا نبغي البصله نديرها معاها مع la sauce تاع البيتزا باش تجيني حلوة وكاع. وكان عندي ال thon، دائما انا ال thon خواتاتي نشري هذا زعما الصراحة رخيص، يدير 17 ولا 18، 3 ب 18، نشريه ونخليه كاش مقارون ولا كاش بيتزا ولا كراطه، ايام بنو بيه خير من والو. ايا قلت لكم خواتاتي راني باغي نخدم في ال hachoir، ناشي ديك الحبة تاع البصله وهذيك الطوماطيس وكاع. ايا ونقليهم، ندير لهم شوية تاع les épices، مغرف طوماطيس تاع القوطي، ونزيد فيهم نص كاس تاع ماء وخليها تتجمر لي غاية، نطفي عليها خليها تبرد خواتاتي. وفي نفس الوقت نحضر العجينة تاع البيتزا. نظن كاع خواتاتي تعرفوها، انا ما جيتش نعلمكم، على بالي بلي خواتاتي تعرفوا، كاين اللي تعرف ما خير مني. والصراحة الوصفات زعما راهم كاينين في اليوتيوب، واللي عجبوها الوصفات تاعي تاني لي شارف حبيبتي. المهم خواتاتي العجينة ما حطيتهاش معاكم. من كل قلب خير تبدأ حكايتنا، لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا. فاستبشروا إن تنفقوا من خيركم زادت ودامت نعمتنا. نعمة رويت بنهر عطائكم. الخير آت لا محالة، هل يمر خلالكم؟ الخير آت مهما تقلبت الأمور وتزلزلت عاد الثبات، مهما تمنعت الظروف. من كل قلب خير تبدأ حكايتنا، لتجوب كل الأرض بحثا عن سعادتنا. هي حاجة للروح أن نحيا كرامتنا، ما من سبيل كالعطاء يسد حاجتنا. فاستبشروا إن تنفقوا من خير. وهنا يا حبيباتي هذه الخبزة التالية والثالثه، دارت لي ثلاث خبزات. مديت لجارتي ربي يحفظها الدوق الحي، وقعدوا لي زوج، وحده فطرت بيها انا وبنيتي، واكيد تاني الزوج نخلي له. والحمد لله على النعمه، ربي يحفظها من الزوال. هذا هو الصيف، هذا هما الوصفات تاع الصيف، نبغوا غير حاجة خفيفة. نقول لكم تهلاو لي في رواحكم حبيباتي، في الفيديو الجاي ان شاء الله. مع السلامة.